مساء الخير، اليوم عندي امثال عربية وما يقابلها باللغة الانجليزية. وقت من ذهب باللغة الانجليزية نقول time is money. حفر حفرة لأخيه وقع فيها، باللغة الانجليزية شنقول whoever takes a bit will fall into it. عصفورين بحجر واحد، وبالانجليزي شنقول kill two birds with one stone. غير الكلام ما قل ودل، وبالانجليزي شنقول good brevity makes sense. بعيد عن العين بعيد عن القلب، بالانجليزي شنقول out of sight out of mind. ضيق وقت الضيق شنقول بالانجليزي a friend in need is a friend indeed. اقربون اولى بالمعروف شنقول بالانجليزي هاي الكلمة charity begins at home. النوع مرغوب شنقول بالانجليزي forbidden fruit is sweet. حاجة ام اختراع شنقول بالانجليزي necessity is the matter of vengeance. اقبح من الذنب شنقول بالانجليزي an excuse is sometimes more ugly than guilt. دبل على سهر الليالي شنقول بالانجليزي a road to success is a path with hard work. غرد بعين امه غزال بالانجليزي شنقول beauty is in the eye of the beholder. ماشاب والدار كتاب شنقول بالانجليزي you cannot teach your old dog new tricks. عجبكم الفيديو سووا شير سبسكرايب كومنت فولو لايك ماكو ديسلايك نو ديسلايك نو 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 وتسبعون على خير.